De travail, bien sûr, باش نستعملوا lilas. هاي. شنو تسحق للمصلي؟ نستحقوا شوية جولدينا plus. باهي، OK، هاي. حضر انت les ingrédients وانا نجيب لك الجولدينا. هاشي. الجولدينا plus enrichi en vitamine A C E اللي نعرفوه ب les bienfaits بتاعو لنمو الاطفال و il lutte contre le vieillissement des cellules. والاوميغا 3 اللي ينقص لنا من امتصاص الكوليسترول الخايب. Donc نحميو رواحنا من ارتفاع ضغط الدم. وزاده ال croissance تاع les cellules nerveuses chez l'enfant. Très bien. صافي. قداش نستحقوا؟ غرفة. باهي. مغرفة باش تسوتي فيها الدجاجة. Voilà. باهي. شوية ملح. شوية كركم. نحطوها في ال four. باهي، très bien. Four على 180 درجة. باهي. نسمة رجعت لك على fréquence جديدة 11657 verticale 27500.